يذهب يعني لازم تجيب فيديو. هو هذا الفيديو راح يصور الولد. حرام نشوف إذا فيهم. لا ما يخالف ما يخالف. نزل على المقام وخليه يتكلم. يلا شيخ اللهم صل على محمد وآل محمد. هذه غيبة الإمام، وكان الإمام يعبد بها حسب أقوال أهل البيت، ويذكرها عباس القمي في كتاب مفاتيح الجنان. يقول البيت الذي متصل بيت الإمام الهادي بهذا السدار خلف السيدة نرجس خاتون سلام الله عليها، وهذه مرمومة الآن قد بينت معالمها وصدق الحديث، ويقولون هذه قبل 50 سنة أو 60 سنة البعثية أو بعدهم. خلينا ليش سدت البوابة؟ سدوا هذه المعالم أهل البيت عليهم السلام، وهذه معالمها. واكو رواية سنة 1800 وحوالي 68 سنة أقل أكثر فعلوا بنو أمية كذلك عن هذه المعالم، وهذا درج داخل، وهذه غرفة في داخل غرفة لا أحد يعلم بها ولا يراها إلا الوقت الحاضر إخواننا السادة الشيوخ والأفاضل والعمال. هذا أمامكم كما الله يجزيكم خير. إن شاء الله قدر الإمكان أن تصل هذه المعلومة إلى المرجعية، وسوف تتخذ القرار المناسب إن شاء الله تعالى. فتحوها مع أهل البيت ما يصير. وهذا إن شاء الله جزاكم الله خير جزاء على هذا الإنجاز العظيم. واقعا أنتم مسددين. سيدنا العزيز، وهذا على توفيق لكم أنتم، باعتبار أنتم تعملون هنا من زمن طويل. أول عام سنتين فرق طلعت الكاشي، هذا الكاشي عمره حوالي 96 سنة. نعم. من 100 إلى 96 طلعت عندنا كاشي هيك شرائح حطت الإمام كل الناس تجتمع. الله بس راح تتوسط تاخذوها كلها. أنا حصلت شوي من عندما أكون صادق يعني. فأنت هذا كله توفيق، أنت تعمل بجد. الآن هذا يعتبر إنجاز الآن، إن شاء الله نصل من خلاله إلى تطبيق بعض الأحاديث اللي مذكورة أنه هذا السرداب فعلا متصل بغرفة الإمام صلوات الله عليه وسلم. وأنا مصور قديما من ذيك الصفحة. في حجرة الإمام متصل هذا السرداب. متصل إن شاء الله. بس هذا الدرج يشرح. نعم. هم الذي معنا. الله إن شاء الله نحن نرفع إلى أهل الاختصاص هذا الجانب، وإن شاء الله يتخذون الإجراءات المناسبة. الله يحفظكم المولى العزيز. بارك الله فيك. أحسنتم كثيرا، أحسنتم كثيرا، أحسنتم كثيرا. الله يجزيكم خير. الله. شو علاقنا علاق يمك محمد. بسم الله. علاج القيمة. علاج الجيز. علاج الشوك. موجود چیزی نیست که بدون عزیزی من يلا ساعة يلا فلاس بس تصوير شيخ.